بسم الله الرحمن الرحيم. اولا بشكرك يا استاذ عبدو على متابعتك لينا ومجهودك اللي بتقدمه على الفرقه من السنه اللي فاتت واللي قبلها. بتكلم على الفتره دي كانت مهمه بالنسبه لي قوي. من اوائل الفرق اللي بدانا يوم 14. قفلت على فرقتي، كان عندي قوام. بندعم بناس زي ما انت حضرتك شايف، مؤثرين، ما بنجيبش اي حد. مركزين ان شاء الله باذن الله في السنه اللي جايه باذن الله في دوري ممتاز. مرحله الترقي دي باذن الله نعديها ان شاء الله باذن الله بفضل الله بسهوله. جايبين لعيبه مؤثره، جايبين 5 6 لعيبه: مصطفى جعفر، هشام البطوط، العجوز، مش عايز انسى حد، وائل حسن. جايبين لعيبه ولسه بنجيب، فالحمد لله نتمنى توفيق ربنا باذن الله. وان شاء الله باذن الله نهايه الاسبوع دوت بالنسبه لفتره الاعداد يعتبر 70 80% من فتره الاعداد تكون انتهت. هنبدا في الجزء اللي بعده من اول يوم السبت، هيبقى شغل تاني وماتشات وديه باذن الله. كابتن ياسين، شايف في نقص في بعض المراكز حتى الان؟ في بس قليل يعني. لسه حراسه المرمى من بعد ما مشينا احمد عيد، ممكن ستوبر كمان وفيرود بس. لكن بقيه الفرقه عندي في نص الملعب الحمد لله القدام والجداد. عندي جبت مصطفى جعفر برضو، محتاج فيرود كمان عليه. في خط الظهر بس محتاج واحد كمان، وحارس مرمى وسنتر فيرود ان شاء الله. كابتن ياسين، شايف مجلس الاداره قايم بواجبه نحو الفريق؟ والله مجلس الاداره نادي المريخ السنه دي بقياده الكابتن احمد جوهر والكابتن مرسي وبقيه اعضاء مجلس الاداره طبعا قايمين بمجهود زي ما حضرتك شايف. ابراهيم جوهر كل يوم، استاذ احمد الشامي كل يوم، الكابتن مرسي، الكابتن احمد، بصراحه عاملين مجهود يخلي اي مدير فني او اي جهاز فني بيشتغل يبقى محطوط تحت ضغط. بصراحه مش موفرين كل حاجه، كل لعيب بجيبه بيخلصوا معاه، بيحاولوا معاه. بصراحه ان شاء الله باذن الله نتمنى باذن الله ان السنه دي باذن الله تبقى سنه نادي المريخ بالصعود ان شاء الله. كابتن ياسين، متى ستبدا في المباريات الوديه؟ ان شاء الله زي ما قلت لحضرتك انا بنهي يوم الخميس فتره العدد 70 80% منها. ان شاء الله باذن الله من اول الاسبوع الجاي هنبدا ماتشين خفاف ممكن في الاسبوع القادم ان شاء الله باذن الله، وتبدا بقى سلسله الماتشات بقى باذن الله تدريجيا كده في المباريات ان شاء الله. حضرتك قبل كده قلت ان نادي المريخ والملعب بيكفيني انني ما اعملش معسكر خارجي. فعلا صح، كلامك صح. انا كنت قلتها وبكررها. نادي المريخ بيت نادي اسري، تحس ان انت فعلا معسكر. واغلب الفرق الخارجيه بتحب تلعب نادي المريخ. فبالنسبه لي انا بحتاج المعسكر للالفه للعيبه وللماتشات الوديه. فانا بيجي لي هنا الحمد لله كل اللعيبه اللي عندي الحمد لله متحابه لبعض، احنا كجهاز ومجلس الاداره، فمش محتاجين اللمه دي قوي يعني. لو امكنت كاداره نادي المريخ ما فيش مشكله، بس بالنسبه لي نادي المريخ شبه معسكر باذن الله. كابتن ياسين، تحب تضيف حاجه تاني؟ والله انا بشكرك لتاني مره يا استاذ عبدو، وبتمنى من كل محبي نادي المريخ ومحبي الكابتن ياسين ومجلس الاداره ان هم يدعوا لنا ان شاء الله باذن الله ان التوفيق يبقى حليفنا ان شاء الله السنه دي ونصعد ممتاز ونفرح كلنا باذن الله.